يا سقى الله زمان شدني له حنين، يوم دور البداوة زينها من حياة، يوم كنا ولايف والسوالف تزين، والنوايا سليمة ما تعكر صفا. وين ذيك الجماعة، وين ذيك السنين. ربعنا مالي عن البر منهاج، وممشى نفوده والسهل من وتلي، أبي أتمشى بالخلا مبعد وساج، عن لجة الديرة بعيد محلي، أطرب على جوه ولاني محتاج، إلا خوي الخوته ما تملي، اللي على طيبه حمل راسه التاج، الكرم والطيب قرم يهلي، تسمع دنين النجر دايم له العاج، صبح وعشيه والمحل له ندلي، وصف الدلال العز بغداد الانتاج، صفرا تساوت بالذهب مع شقلي، يحوفها راعى الوفا طلز الحجاج، طبعه كريم ودائما مسفهلي، فنجالها طب ودول راس وعلاج، فنجال مزعفر. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السعادة فيها ترك ما فيها، لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها، ودورنا لخراب الدهر نبنيها، فاعمل لدار غدا رضوان خازنها، الجار أحمد والرحمن بانيها، قصورها ذهب والمسك طينتها، والزعفران حشيش.